السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أحمد المغربي من مدينة الرياض في المملكة العربية السعودية، وأود أن أتقدم لإخواني في دولة الباكستان الشقيقة بأحر التهاني والتبريكات بمناسبة دخول عيد الفطر السعيد. إن هذا العيد الذي يأتينا بعد شهر كامل من الصيام إنه لا يذكرنا دائما بحال إخواننا الفقراء والمساكين في كل مكان، وخصوصا في دولة باكستان الشقيقة. إن إحساسنا بالجوع والعطش كل يوم لمدة شهر كامل يهذب نفوسنا ويزكيها ويذكرنا بحال الفقراء. وهنا أدعو كل إخواني من له القدرة على العطاء أن لا يبخل بالصدقات في كل مناسبة، وخصوصا هذه المناسبة. ويجب أن لا ندع هذه الخصلة في المؤمنين والمسلمين أن تكون فقط لمدة أيام معدودة في السنة، يجب أن تكون كل يوم. يجب أن نعطي دائما ونزكي أنفسنا. صدق الرسول الكريم، والسلام عليكم